السلام عليكم الاخوان، معكم الزاكي، فيديو جديد و reaction جديده. كيف العادة الاخوان، فيديو خفيف ظريف، غنضربوا التركيله في ال social media، وفي نفس الوقت ما تنساوش تخليو لي like و commentaire زوين، كتب فيه اللي بغيتي، راه كنقرا كاع كومونتيرات. وصافي، كتسناوني نقول لكم ديروا abonner؟ الا ما نقول لكم ديروا abonner. عرفتوا علاش؟ ها النتيجه، هاي النتيجه، ها النتيجه، شفتوها؟ ها هي النتيجه. لانني انا باش نقول لكم ديروا abonner كديزابوناو. علاش؟ ما عرفت السبب اش، والله ما عرفنا السبب. المهم، بلا ما نطول عليكم، بسم الله على بركة الله، بداو ال reaction ديالنا. ما ما لا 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 لا. شكرا. لا لا. شكرا. لا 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 لا. ناري غتموت، ناري غتموت. احساس، لا لا. شكرا شكرا، الله يكثر خيرك اخويا، الله يفرحك. دابا عاد دار امي تبدا شكرا. شربي شربي من ما خاصك ديري هكا دنيا في ال live. شكرا، الله لا لا. يكثر لا لا. خيرك. لا لا لا. لا لا، شربي المي. شكرا شكرا خويا اصلا، شكرا، الله يكثر خيرك اخويا، شكرا. دابا عاد الدار ديال والدي مشكل. لا، نخرج لبرا، ما نقدرش. احساس، لا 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 لا، ما نقدرش، لا لا، ما نقدرش، لا، ما نقدرش. شكرا خويا، شكرا. شربي شربي الماء. ما نقدرش نشرب الماء، عارفه عندي بصران. صافي كل صافي كل شكرا، الله يكثر خيره. عرفتي فرحنا. ناري شي نهار غتموت، راه قلت لك بديك النهار شي نهار غتموت بسبب تيك توك وسبب السبوعه. عرفتي إلا كانت شي حاجة اكثر من سبع وتلاحت ليها، الله يرحمها. يمكنش الصوت، ما بغيتش يدخل الفيديو، والله ما يدخل لي. باين المحتوى ديال الفيديو شنو هو. غنضربوا عليه طليله الله يعطيك العذاب يا ربي، تعطيه العذاب. هذا باينة قالت لي ما غنتلاقاوش في نهار 14، باينة 100%. ما تقولش لي الدراري اللي كيترنتوا في نهار 14. نعملوا لها الشعوار كما تتعرفوا انتم. شوف الشعر ديالها ضعيف، غادي نعملوا لها 6D. شحال بغيتي الطولة؟ بزاف يا؟ اه بزاف. مرحبا بك. انتم تتشوفوا الشعوار عندها ضعيف، دابا يولي الطولة عندها واعرة ما شاء الله كما تتعرفوا. خليو تشوفوا النتيجه. اش واقف بحال هكاك؟ No comments. ازرق قايله شي حاجة ما هياش. الله ما بقى ساكت، والله الله ما بقى ساكت. ها هو عاوتاني. غير ودي معاك بالله والشر عاود سير. هاي اش كنت غنقول؟ حتى انا شي نهار يجي شي واحد ويدافع عليا. هذا اخر story غادي نحط. بغات تقول تمنيت، بغات تقول تمنيت. هاي راه ماشي تشهيت شي واحد، لا لا، ما يقولوش لا بحال هكا، يقول لا تمنيت شي واحد يدافع عليا شي نهار. لا، حاول ديري اعاده الهيكله ديال المصطلحات اللي عندك في الرصيد المعرفي ديالك. من فين تعلم ادم الخارجية؟ أنا قطة ذيج، أنا قطة ذيج، أنا من قبيلتكم ترى، من قبيلتكم. No comments. حيت الا قلت شي حاجة راه والله شي غنعاير، والله شي غنصب. ما يمكنش هذا. شوف باش عرفتي كاينين هنايا شي 6 ديال الرايانات، با وميت وامهم مطلقه. هاد الحمات ما يمكنش ما يكونش فيهم رايان، ما يمكنش، ما يمكنش. Pour moi c'était gêné. انا بعدا ما كنتش مصاحبه مع حشيشي. انا بعدا ما كنتش مصاحبه مع واحد قد ولدي. قد ولدي وماشي عزي. انا بعدا ما كنتش مصاحبه مع سعودي. انا بعدا ما كنبقاش تابعه واحد في المدرسة. انا بعدا ما قالش لي عمرني غنسوق لقيته مصاحب. انا بعدا ما كنبقاش نتسنى صاحبي يعيط عليا في نص الليل. امشي ماما نحفظ مع صحاباتي. ها الحفاظه، شتو الحفاظه كي دايرة البنات، حاشاك. والسرور، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ما فهمتش انايا، واحد الهجوم جاني هاد النهار، بونج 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 بونج. امينه اختي. بونج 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 بونج، على امتى ولات سميتو بونج؟ راه éponge ماشي بونج. صار كل تكشف حقيقة الحمل، بنتي وولدي هما حياتي. هادشي اش كانت غابرة. راجل يقول لي طيحي، اجهاضي، بصح نجهضو هو من حياتي. سمحي لي، ما يمكنش انا الراجل نحمل معاه ويقول لي جهضي، انا ما نجهضش، نجهض هو من حياتي، هو يتجهض من حياتي، ال bébé ديالي يبقى في حياتي. ديروا ال carottage. انسان غلط غلط، يخلي ولادو، يخلي ولادو، راه غدا ولا بعدهم اللي غينفعوك. واش هذا رضا من عند الله سبحانه وتعالى؟ لان ربي فاش كيكون راضي عليك تيبعد عليك الاشياء الخايبة. انت دابا انت صاري بول، ربي راضي عليك. داك الولد اللي في كرشك دابا حلال من الحلال ولا من الحرام؟ اللي عارفين هو انك ما مزوجاش. ايوا صاري بول، ما كنظن انك غلطه. خوتو، البنادم خرج من البار اصاحبي، من ال boîte، العواشر هادي اصاحبي. شوف الفساد والعراو، كاع البيران تقرعوا، لاحوا لينا كاع المكارب، وقول الشتا ما بقاش كطيح. شوف الفساد، شوف العراو، بغيتو الزلزال ما يضربش. شوف البيران باقيين عامرين والعواشر هادي، ورمضان بقات له 15 يوم، خاصنا كثار من الزلزال الخوت. والله العظيم لا قبل هذا المنكر، وبنادم سكران اصاحبي في العواشر في ال10 ايام الاخرى، وبنادم سخفان بالخلعه. شوف شوف، بنادم ما عنده فين ينعس. شوفوا الخو، شوف شو على حاله، شوف البيران، شوفوا شوف شو على حاله، شوف البيران، شوف ما عندنا فين نعسوا الخو، لا حول ولا قوة. كاين في الفيديو اللي فات فاش قلت بنادم فيه النفاق بقى فيه الحال. بنادم فيه اشد انواع النفاق من حيث راسو ودينه وبينه مع الله. بنادم منافق اكثر من كده ما فيش، اكثر من هاد الهضرة اللي قلت دابا ما فيش. لا حول ولا قوة الا بالله. الا كانت هاد الكتكوته مرتك وخارج من الخدمة مع 5 العشيه، ما عادش توصل للدار. ما غنوصلش دراري، انا غيكون سالي الفيديو، نبقى معكم في الذنوب. رمضان قرب، خصنا نديرو شي سلسلة في رمضان. فكرت في واحد السلسلة في رمضان ديال تضحك تفطر، كنضحك، نقدر نديرها. المهم الاخوان، هنا غنكون وصلنا للاخر ديال الفيديو ديالنا، نتمنى يعجبكم بطبيعة الحال. شوف الا كنت شي ما دايرش abonné دير abonné. علاش كتحيدوا abonné؟ علاش؟ باش انا واش دايرين معايا الضد، دايرين معايا ال contre؟ لا، خاصكم تساندوني، تدعموني، motivation. دير لي abonné اصاحبي، abonné نوصل 10 K في اقرب وقت. وبالي اصاحبي، بالي 10 K راه بغينا نوصلها في اقرب وقت. خلي معاك واحد like اش موتيفيني بزاف. اهم حاجة هي كومونتيرات، بغيت كومونتيرات بوم، فرقعوا لي هاد الفيديو بكومونتيرات. اي واحد فيكم الا دار شي جوج الكومونتيرات ولا ثلاثة، هاد الفيديو غيتبلبل. المهم فرقعوا لي الفيديو بكومونتيرات، راه كندير عليهم قلب وكنقراهم كاملين. bien sûr كومونتيرات زوينين هما اللي كندير عليهم هاد اللعيبة هادي. فبلا ما نطول عليكم، دمتم في رعاية الله، نتلاقاو في فيديو جديد، تهلاو.